ومرحبا بك في فيديو جديد sur ma chaîne لسلان مع فدوى. اليوم الفيديو متاع اليوم هو une réponse على une question جاتني في التيك توك. ثم une follower كتبت لي كيفاش نعملوا لونتيت دو باج ديفيرون في كل شابيتر. مثلا كيما قاعدين تشوفوا في الفيديو هوني عندي لانترودكسيون جينيرال فيها دو باج. جيت هوني في لونتيت عملت انترودكسيون. داكور، نهبط شويه اللوطه باش تزيدوا تفهموا ليكزامبل. مثلا هوني في الشابيتر 1 هنا ما كتبت شيء، ما عنديش اون تيت، مي كي نهبط عندي هوني اون تيت. vous voyez دونك كل شابيتر عنده اون تيت بروبر لوي. نزيد نهبط نوريكم. مثلا هوني شفتوها شابيتر 2. داكوغ، دونك ونفس لون تيت في كل شابيتر. vous voyez هاكا حتى الشابيتر 3 هوني ما عنديش اون تيت. وكي نهبط للشابيتر لي باج سويفونت نلقى عندي اون تيت. ليدي اي تري سامبل. ديجا راني كيما تعرفوا انا بديت لاشين على خاطر باش نعاون لي زيتيديون اللي يحضروا في البروجي دو فان ديتود. دونك باش تفهموا لون تيت ديجا انا باش نفهمكم معناتها كيفاش تعملوا سولا. سي ايبر فاسيل، جوست كونفيغوراسيون. كي تفهموا البرانسيپ صدقوني توليو فيت في تخدموا معناتها تعملوا اون تيت. سينو اللي ما تفرجش في الفيديو نتاع البيت باج نيميروتاسيون هوني دو بيت باج يمشي يتفرج باش يفهم، باش يعرف كيفاش. خاطر البيت باج واللونتيت سي كيف بريسك. داكوغ. سينو باش نعمل لكم اكزامبل سامبل باش نحلوا دوكيمون جديد. داكوغ، عملت كونترول ان، جي اوفير ان دوكيمون تاع ان دوكيمون جديد ان نوفو دوكيمون. داكوغ، دونك كيما تشوفوا فيه باج واحده. باش نبدا باش نعمل انا هوني اون تيت ثم دي برانسيپ لازمني. كيما تعرفوا الوورد كيما حكيت لكم في الفيديو اللي فات فيه دي سيكسيون. نجمو نعملوا انفينيتي دو سيكسيون، وكل سيكسيون يكون فيها اون بارتي معينه. مثلا كل شابيتر في سيكسيون، ولا كل سوجي نحب نحكي عليه في سيكسيون. وهيك السيكسيون عندها كيما نقولوا ميزون فورم بروبري ا ال. مثلا عندها لونتيت نتاعها، عندها البيت باج نتاعها، عندها دي ميزون فورم و دي بروبريتي اللي هما اتاشي للسيكسيون. معناتها كل سيكسيون elle fait la différence avec ses infos. d'accord très bien. دونك انا باش نجي لونتيت هذه اول حاجه باش تعملها. باغ اكزومبل لحظه نعملو كوبيي الباراغراف معينه، اي باراغراف كوبيي جوست جو كول. باهي كيما تشوفوا هوني اش عندي اون تيت عاديه وبيت باج. جي ني سيكسيون ني ريان. دونك باش نعمل اول حاجه نجيها بعد ما نكتب انا لو تكست اللي حاجتي به، باش نجي في لافان و جو في بارتير في الميزون باج. ميزون باج شفتوها ثم هوني سوت باج. باش تهبط تعمل اول حاجه باش تعمل باج سويفونت. اش معناتها باج سويفونت؟ tu vas créer une nouvelle section. d'accord, je vais cliquer. اش باش يصير؟ باش يحل لي une nouvelle page. si je clique على l'entête qu'est-ce que je vais noter؟ شفتوا هوني section 2 وهذه section 1. déjà هما ولاو عندي دو. maintenant j'ai deux sections différentes. d'accord, mais شفتوا هوني الفوق تحلت لي une nouvelle onglet اسمها création. هوني ثم lié au précédent. اش معناتها lié au précédent؟ كيما حكيت ديجا lié au précédent معناتها باش تربط ما بين السيكسيون هذه والسيكسيون هذه. معناتها les deux sections que tu viens de créer باش تربط بيناتهم. راهو نمبارت تبدا شي عندك سيكسيون نيميرو 8 وهذه تبدا اكتيف، معناتها ال8 باش تربطها بالست بالسيكسيون اللي قبلها. سي سا ليدي، انه شك نوفيل سيكسيون الي ليي للسيكسيون اللي قبلها بريسيدونت. داكور. هونيا كاينك تحب تعمل لو ميم تيتر ولا لو ميم اون تيت، لا ميم اون تيت في نفس لي دو باج باش تخليها لي او بريسيدون. تحبها ديفيرون باش نحيها باش تعمل tu vas cliquer عليها و elle sera désactivée. d'accord, je l'ai désactivée وهذه une fois désactivée elle est désactivée le long tête ou le pied de page. d'accord معايا متبعيني جيسبر تري بيان. هوني باش نجي انا نحب ندخل اون تيت نمشي للريفيرونس باردون نمشي للانسيرسيون ونجي هوني ثم بيت باج ثم نيميرو باج ثم اون تيت. نجي لأون تيت وانتم تختاروا هوني لون تيت اللي تحبوها سوليني هكا فورم. ثم بليزيور فورم بليزيور موديل. تحبوا تكتبوا مثلا ايميل نتاعكم في الباج سا ديبون. اللي ما يحبش معناتها يخدم شابيتر معناتها حتى عنده ان رابور دو ترافاي نيمبورت. داكوغ، عندكم بليزيور موديل. انا باش نمشي بحاجه سامبل باش نجي هوني مثلا نختار هذا تابي ان تكست.
نجي هوني باش نكتب introduction مثلا introduction نعمل entrée introduction clavier نتاعي désolé entrée pardon شفتوها تو عندي هوني introduction هوني ما عنديش en tête maintenant كي نجي هوني في الباج هذه باج 2 ديجا ما فيهش نيميرو دو باج خاطر ما عملتش بيت باج كي نجي هوني الانتروداكسيون مثلا جو في كولي ان تكست نيمبورت كيل تكست نيمبورت كتبت معناتها tu as déjà rédigé التكست نتاعك toujours pour créer notez bien بربي اسمعوني بالباهي ديما toujours وقت تحب tu crées une nouvelle section تجي في اخر سطر كتبته معناتها في لو dernière معناتها dernière ligne باش tu vas mettre le curseur وتمشي la table l'onglet référence l'onglet لا اله الا الله l'onglet mise en page وتعمل صوت page suivante حكيت عليها ديجا دونك تكليكي page suivante باش يهزك une nouvelle section ديجا شنو نعمل هوني شفتوها باللي نهبط لكم هكا il m'a créé une nouvelle section ديجا كون جو في كليكي على هنا باش نلقاها section 3 شفتوها section 3 اش عمل une liaison liée c'est ça l'idée كانك tu veux معناتها لي باش تقعد لي ما تحبهاش تحب tu veux معناتها enlever introduction باش نحيها هنا لي au précédent و tu vas la supprimer اش باش يعمل باش ينحي لك من section 3 mais في section 2 elle va rester لاحظتوا ديجا لاحظتوا اوكا l'introduction هذه section 2 فيها l'entête السيكسيون 3 ما فيهاش اونتيت تو باش نجي معاكم في السيكسيون 3 نحب نعمل مثلا اونتيت اسمها شابيتر pardon chapitre 1 désolé chapitre 1 d'accord donc maintenant انا كيف نجي للشابيتر 1 d'accord supposons انا في chapitre 1 كتبت 4 pages je vais faire décoller. Alors, quand je passe à la deuxième page déjà, qu'est-ce qu'il va faire? Par défaut, la page numéro 4, déjà, شفتوها أنا باش نكبر لكم شوية هي chapitre 1 عندها la même en tête. Très bien. Supposons أنا كيما قلت لكم باش نعمل juste des copier-coller باش تراو جست باش تفهموني احنا حاجتنا في الاكزامبل هنا باللونتيت هنا اش عندي لا باج هذه اللي هي باش نصغر لكم باش تشوفوا عندي توا قداش عندي 8 باج شفتوها هوني هذه سيكسيون 3 سيكسيون 3 سيكسيون 3 سيكسيون 3 سيكسيون 3 سيكسيون 3 هذوما كلهم عندهم نفس ils sont معناتها في لا ميم سيكسيون دونك يتشاركوا في نفس لونتيت داكوغ ديجا في كان ترجعوا الفيديو اللي تو نحطه لكم في الديسكريبسيون تاع سو فيديو تو تشوفوا كيفاش تعملوا هوني نيميروتاسيون دو بيي باج واللي عنده بروبليم راهو سيل فو بلي كان عندكم اي مشكله ما فهمتوش ما خدملكمش معناتها جي با بروبليم سواء كتبوا لي في لي كومونتير هوني سواء يجيوني في الانستغرام راني نجاوب العباد الكل داكوغ نرجعوا به هوني نسيبوزون انا كيما وريتكم في ليكزامبل او ديبي انا في الشابيتر 1 الصفحه الاولى اللي فيها الانترو بتيت انتروداكسيون والغران ما فيهاش لونتيت داكوغ دونك الحل شنو انا شفتوها هوني في لونغلي كرياسيون لي او بريسيدون اللي ديزاكتيفي مي انا خاطر جو سوي با بوزيسيوني نجي انا في سيكسيون 3 نرجع للسيكسيون 3 جو في بوزيسيوني ايسي نجي هوني نجي في السيكسيون 3 الدوزيام باج انا نحب الباج الاولى في السيكسيون 3 ما فيهاش اون تيت دونك باش نجي هوني في الباج 2 نعمل بروميير باج ديفيرونت اش معناتها بروميير باج ديفيرونت معناتها اول باج في السيكسيون هذه اللي انت بوزيسيوني فيها اللي هي سيكسيون 3 لون تيت نتاعها نحبها سوا ما عنديش سوا نكتب حاجه اخرى داكوغ باش نسكر شفتوها سيكسيون 3 اللي هي نيميرو الباج 3 باش نكبرتو نرجعو دونك عندي هوني l'introduction شفتوها نهبط باش نلقى الشابيتر 1 هذا الشابيتر 1 ماهوش مكتوب فيه مي الباج 2 مكتوبه فيها شابيتر 1 لاحظتوا بربي معايا ولا هات نصغروا دو باج نكبروا دو باج دونك
سي اوكي. شفتوها هوني ما ثم حتى شيء. كاين النحي هذه نرجع للكرياسيون، نحي بروميير باج ديفيرونت يرجعها لي. شفتوها جو كليك تتنحى. بربي ثبتوهوني ثبتوهوني، شوفوا في الفيديو. نديزاكتيفي بروميير باج ديفيرونت ترجع. هذه خاصه بالسيكسيون بلا ميم سيكسيون. جو بونس سي ايبر فاسيل. بربي جيسبر انكم تكونوا فهمتوني. نزيد معاكم ان اكزامبل باش معناتها جوست هذا سي لو ديرني باش تزيدوا تفهموا. نجي كوم دابيتود كيما قلت لكم، تجي في اخر باراغراف مكتوبه في لو ديرنيير لينيا تو بوزيسيون الكيرسور نتاعك باردون، وتمشي لميزون باج وتمشي لسود باج وتعمل باج سويفونت. il va te créer une nouvelle section. حنا هوني سي لا سيكسيون نيميرو 4 اللي متبعه معايا تري بيان. نجي هوني سيكسيون 4 كوم دابيتود نلقاو تتحل لنا اون نوفيل اونغلي كرياسيون. هنا شنو مكتوب لي او بريسيدون؟ كاين نحبها لي، نحب حتى سيكسيون 4 مكتوب فيها شابيتر 1 نخليها. ما نحبش جو في فير اول حاجه نحي بروميير باج ديفيرونت. كيف نحيتها شفتوش مكتوبه شابيتر 1 سيكسيون 4 فيها شابيتر 1. انا ما نحبش شابيتر 1 باش نحي لي او بريسيدون. نحب شابيتر 2. شفتوها عندكم هذم الزوز اللي انوتي بروميير باج ديفيرونت اللي او بريسيدون كيفاش تعمل اون نوفيل سيكسيون. جو في فيرمي نكبر لكم شويه. شفتوها شابيتر 2 ديجا هي سي لا ديرنيير باج. اوكي شفتوها ها هي شابيتر ديجا شابيتر 2 فارغه ما فيها شيء، وهذه اللي فوقها شابيتر 1. شفتوها شابيتر 2 شفتوها هذه شابيتر 1 هذه شابيتر 2. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. سي ايبر فاسيل معناتها جوست لازمكم اون فوا تو مانيبيل شويه تولي تجيك سهله. دونك سي vous avez des questions كتبوا لي n'hésitez pas. sinon vraiment معناتها j'ai pas de problème اني نجاوبكم. ديجا الا كتبتوا لي كيستيون راني نجاوب العباد الكل. و جو vous souhaite bonne chance في لي travaux نتاعكم، واللي عنده بروجي دو فام d'études ربي معاه، و courage و bonne chance au prochain vidéo ان شاء الله.